هو ولد مبدع، يعني مش انه ولد، ولد بالعمر، انا يمكن double عنه بالعمر، ما شاء الله عليه، هو يعني موهوب بشكل غير عادي. عمل خط اللي هو بظرف 6 7 اغاني، مش سهل هيدي، يعني انت تقدر تقدم لون تحفظه للناس، عمرك 21 22 سنة، توصل لقلوب الناس كلها سوا. انا ببيتي بيموتوا على الشامي اولادي مثلا، كل حفلة بتلاقيهم نازلين وين راح يحضروا الشامي. بقى بدي اقول له الله يوفقه، بدي اتمنى له ضرب خضراء لانه بيستاهلها، ولانه لاني مرقت بهيدي التجربة كلها. بحس انه مش هين الفن، مش هين انك تكون دربك عن جد خضراء. اللي بنصحه فيه انه يغني ويروح على البيت، يعني اللي قدرت انا اعمله انا بنصحه فيه، يغني ويروح على البيت ولا يهتم بشيء، لا بنقد في لؤم، ولا حدا عم يكسر له جوانحه، ولا حدا، يغني ويروح على البيت بس، يعني يكون هو مطرب بس على المسرح. وانا هذا اللي قدرت اعمله ونجحت فيه.